سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اذا كنتوا اول مرة تدخلوا القناة تاعي ديروا لي abonner وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل شيء جديد، واذا عجبتكم القناة ما تنساوش تخليو لي j'aime او commentaire على فيديو. اليوم جبت لكم فيديو متنوعة، رحت لدارنا لسطيف، فوت عرس، مشتريات تاعي من ثم، مهم روتين متنوع بامتياز، فيديو متنوع بزاف بزاف، ان شاء الله تعجبكم. donc ما تنساوش تخليو لي ارائكم في التعليقات في القناة ولا la vidéo هذه. donc نبدا لكم la vidéo تاعي من نهار الليلة اللي كنت نوجد فيها قشي باش نروحوا لسطيف. donc ما كنت تعرفوا جات les vacances، عندي 5 شهور ما رحتش لدارنا. هنا ديت la valise تاعي وجدت كاع الصوالح اللي نسحقهم، ديت غير شوية تاع القش، انا ما نكثرش بزاف، ندي غير شوية، وزيد ما كنتش راح نقعد بزاف غير بايام، donc ديت غير حوايج خفاف. هنا الغدوه الصباح بكرنا كيما راكم تشوفوا، رحنا في الطاكسيات، بكرنا الصباح، كان الجو شباب برك، بصح انايا كنت موجده، كنت لابسه ال veste الخشينه كامل parce que على بالي واش يستنى فيا الهيكل البرد كامل. وهنا كنا مع الطريق، مع نصفنا الطريق هنايا بدات déjà المطر وكامل. هنا حبسنا في واحد station، تغدينا. صراحة هذا واش كاين الغدا تاعهم ما كان نقا، ما كان كانت مزيره علينا، كلينا و ça y est. وهنايا الدخلة تاع سطيف كيما راكم تشوفوا هنايا، بعد غياب 5 شهور انا نموت على بلادي، وما كاش واحد ما يحبش بلادو المنطقة اللي زاد فيها. وصلنا هذيك النهار وكان واحد البرد بزاف وكامل. غدوه من ذاك رحت الحوانيت هذو كيما راكم تشوفوا هنايا في زرايا. donc رحت باش نشري صوالح، انا toujours منين نروح لسطيف نروح لهنايا باش نشري حوايج اللي ناقصيني كامل، لبسه و cosmétique كلش. كيما راكم تشوفوا عندهم حوايج يهبلوا، حوايج تاع الهمه والشان وكل شيء، même حوايج simples. صورت لكم غير ال côté تاع القفاطن وكامل. donc هنايا كنا مروحين، هنا كنت رحت انا وخويا لهذيك البلاصة، شرينا وكامل، هنايا قضينا وكنا مروحين. كيما راكم تشوفوا كاين الجو بزاف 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 بارد. donc هنايا جينا مروحين و commandينا فيها واحد البيتزا، كانت واحد البيتزا quatre saisons ما شاء الله، هايلة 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 صراحة، روعه، مشكلة من كل شيء، والبنه تاعها هايلة بزاف بزاف بزاف. donc كيما راكم تشوفوا، ودوكا راح ن partager معكم المشتريات تاعي تاع ال cosmétique. bon بالنسبة لل cosmétique راح نبدا لكم اول حاجة واللي هي هذا ال gommage تاع Kaliderm. شفت واحد la vidéo وحده تهضر عليه، صراحة حبيت نجربو pour la première fois. bon شريته لكم كيفاش يجي، كاين هذا تاع الخيار وكاين تاع الجزر، انا خيرت هذا تاع الخيار. قال لك بالنسبة للبشره الجافة والمختلطة، والاخر جاي للبشرة الدهنية. انا البشرة تاعي جافة donc شريت هذا. صراحة جربته ي gommer très très bien، هايل هايل روعة، و même يخلي الترطيب في الوجه هايل. هذا شريته ب50,000. نروحو لهذا تاع الانف اللي نحيو به les points noirs. donc هاوليك تخدم normalement على 3 étapes، مازال ما استخدمتوش، شريت غير واحد، هذا شريته 15,000، مازال ما استخدمتوش، كي نستخدمو نقول لكم رايي فيه. او bon pour les cernes شريت هذا تاع ديزار في vitamine C وكاع. هذا استعملته مرة بصح شغل مازال ما remarquيتش، استعملته déjà بصح مازال ما remarquيتش est-ce que كاين فرق ولا لا. لا l'essentiel هذا تاع les cernes ويرطب وكامل ويبيض. هذا شريته 25,000. كي نستعملو deux fois ولا trois fois نقولكم رايي فيه. او pour les lèvres هذا ال gommage تاع les lèvres، donc شريتو normalement 25,000 ثاني. هذا جاي من Sheglam، شوفوا الداخل كيفاه جاي، شوفوا هاوليكم كيفاه جاي من داخل، ما فيش حبيبات ولا هو جاي شغل رطب هكا. جربته صراحة مليح هكا، تحسوا بترطيب في الشفايف وفي les lèvres تاعكم، وينحي هذوك القشوره اللي جايين في les lèvres. الريحة تاعو شوي شوي ما كان ما كان. هذا قلت لكم normalement شريته ب25,000 من la marque Sheglam، ريحته شوية شوية عيانه، كي نزيد نستعملو نقول لكم رايي فيه. وشريت ثاني هادو الفلامينغو، هنا شريت 3 في ال boîte، انا حليت على هذه، هام ليكم. هادو عجبوني بزاف خير من الاخرين، ينحو bien هكا جايين ماضيين. هادو لشعر الوجه، هادو ما شريتهم 3 ب15,000. وهنا كنت حابة crème hydratante هكا شابه، ما صبتش، حوست ما لقيت، شريت هذه تاع crème de nuit، هذه تاع Kaliderm، مازال استعملتها غير مرة واحدة، الترطيب تاعها مليح معليش مقبول. Mais ما نقدرش نحكم على le produit من الاستعمال الاول، لازم نستعملو شحال من مرة باش نقول لكم اذا فعل ولا لا. لا، انا هذا استعملته مرة، صراحة رطب لي وجهي وما دار لي حتى تهيجات ولا حساسيه، عجبني. بصح مع الوقت نشوفو واش يدير. هذا شريتو 50,000. وشريت كوكونات الغنية عن التعريف، اغلب البنات الجزائريات تصيبيهم عندهم. هذا نديرو سشوار كامل. وشريت هذا تاع الحواجب، مهم هذا اللي ثبتوا به الحواجب، ديري فيه، ترشي فيه سواء الماء ولا ترشي فيه الماء ولا ترشي فيه ماء ورد ولا هكا، وتثبتي به الحواجب تاعك. صراحة يثبت، ça va، مليح، موشي حاجة واو، mais ça va، يثبت. هذا شريتو 35,000. وهنا بالنسبة لل gel nettoyant، انا نستخدم هذا تاع سواليس، اني في عام ولا حاجة وانا نستعملو. هذا تاع جاي spécialement البشرة الجافة والعادية. انا نستخدم هذا، صراحة نخرج عليا و même الريحة تاعو شابة بزاف بزاف، هايلة. هذا نشريه 25,000. ونروح لكم للحاجة السحرية اللي دات لي عقلي وعجبتني بزاف بزاف، شفتهم بزاف يهضروا عليها وحبيت نجربها، واللي هي صابونية الجسم هذه تاع Baby Powder، هايلة بزاف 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 يا البنات. شريتها 75,000، كاين اللي يبيعوها 85,000. انايا عجبتني هذه ال bleu، ريحتها ريحه النقا، ريحتها بزاف شابه، حلوة هكا، même ريحتها بزاف هايلة. انا شفت شميت ال rose ما عجبتنيش بزاف، عجبتني هذه ال bleu. قلت لكم هكا ترغوي ترغوي غير شوية منها، ترغوي روعه، وريحتها تبقى ودير ترطيب هايل في الجسم. شوفوا كيفاه جاي القوام تاعها، جاية هايلة. قلت لكم تستخدموا منها غير شوية شوية برك، تعطيكم واحد الريحة بزاف بزاف هايلة، ريحتها تهبل وتبقى طويلة وتشد في الجسم. Et voilà، هذا هو ال cosmétique اللي شريته. Bon، كاين صوالح واقيلا نسيت ما صورتهمش، mais هذو هما اللي شريتهم. اذا راكم حابين نجربهم بعد فترة ونقول لكم رايي فيهم، خليوا لي رايكم في les commentaires. واذا كش وحده فيكم جربت واحد من المنتوجات هذو وما عجبهاش ولا عجبها، تزيد تخلي لي في les commentaires وعطيني كاش ما des produits هكا cosmétiques يكونوا شابين كيما les crèmes par exemple hydratantes وكامل. عطيوني des marques جربتوهم وعجبوكم، خليهم لي لتحت في les commentaires. نروحو دوكا ثاني المشتريات تاعي. هنايا شريت لبسه، هنا شريت les robes. انا صراحة ما نفش نلبس les robes تاع الصيف parce que في داري سخانه، donc ما نحبس اصلا انا نثقل على روحي. شريت هذه ال robe midi كما راكم تشوفوا، جاية في ال vert، وشريت واحدة اخرى ثاني في الكروفيت، شريت زوج، donc كانوا اصلا دايرينهم solde كي عاد شتا. وهنا ثاني شريت هذه la robe kabyle، شوفوا شحال شابه، بزاف بزاف هايلة وخفيفة في لبستها، خفيفة وبزاف بزاف هايلة. هذه ثاني شريتها. وهذو الجبب تاع القطيفه ثاني صبتهم solde. انا مانيش من النوع اللي نحب نلبس بزاف القطيفه، بصح كي صبتهم solde، القطيفه تاعها جاية خفيفة خفيفة وحنينه، بزاف شابين. هادو كانوا حاطينهم غير 90,000 كيما راكم تشوفوا، بزاف هايلين. انا ندمت صراحه، تمنيت يعني كون عولتهم كيما هكا شابين كنت نشري زوج ولا ثلاثه، tellement بزاف بزاف عجبوني. وهذيك الليلة بعد ما رحت شريت صوالح كامل، كان عندنا عرس، كنا معروضين. هذيك الليلة داروا لنا، داروا، حنا عندنا العادات تاعنا في سطيف نديرو الدواره، donc درنا تعشينا في هذاك العرس. والغدوه من ذاك الجمعه، هنايا خويا كان متشهي البيتزا تاع المقله، donc درتها له، جات الوصفة بزاف بزاف هايله. اذا حبيتو ندير العود الوصفة ونحندير لكم عليها فيديو، جات هايلة وخفيفة وتوجد بالخف. يعجل به إلى الجنة، فقال: إما خير تعجلون به أو شر تلقونه على أكتافكم. أن تكون النفس هاي هي التلفزيون. هذه النفس على أكتاف الرجال الذين يحملونها، وأيضا النفس. المهم تغدينا بيتزا والعشيه من ذاك وجدنا روحنا ورحنا للعرس. هنا صورت لكم غير شوية لقطات برك، صورت لكم طابله تاع القهوة والكاطو كامل، voilà. وهنايا صورت لكم ثاني الديكور، شوفوا الديكور تاعهم كان بزاف بزاف شباب. وصورت لكم ثاني غير شوية حوايج خفاف برك كيما راكم تشوفوا. هذو هما ظفارتين اللي لصقتهم، les faux ongles، قولوا لي رايكم فيهم. انا شريتهم وقيله ب50,000 ولا 45,000. وهذه هي la vidéo تاع اليوم، j'espère تكون عجبتكم، واللي ماشي مشتركة تشترك في القناة وتخلي لي رايها في les commentaires. نشوفكم في فيديو جديده، مع السلامه.